السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا روتين تنظيف كده، ومعانا فطير مشلتت سهل وبسيط كده. ونتكلم بقى في موضوع اوقات كده بيمر علينا فترة بنحس ان احنا كنا طيبين قوي بزيادة، او كنا مع شخص معين ما كانش ينفع ان احنا نتصرف كده. تعالى اقول لكم شوية قواعد كده مع بعض، علشان بس نعرف نفرق بين مين يستحق ان انت تكون معاه على طبيعتك، ومين فعلا اللي لازم تحط بينك وبينه حدود. اول حاجة لازم نعرفها ان مش كل الناس زي بعض. في ناس طيبة، في ناس بتستغل، في ناس بتحب تسيطر. في فرق، ان يعني لازم نعرف كل واحد على طبيعته ونعرف ان نتعامل معاه. تاني حاجة، ودي اهم حاجة طبعا عشان خاطر ما نرجعش نندم على الطيبة بتاعتنا، ما تديش او تحكي كل اسرارك. مش اي حد يصاحبك او تصاحبيه يبقى امين خلاص على حياتك. وفي ناس يعني في ناس بتستخدم الكلام ضدك بعدين. يعني في ناس مثلا احنا بنتكلم معاهم فيما بعد الكلام ده بيبقى يعني وقت فضفضة بيتقال، فجأة كده بتلاقي كل ده اتقلب ضدك. فيعني في ناس تنفع تسمع اسرارنا وفي ناس لا. تالت حاجة، نخلي فيه حدود واضحة. يعني اللي يزعلك مرة، او اللي مثلا وسط تجمع كده يقلش قلشة، او يهزر هزار معين، او يبص نظرة كده، لا، في حدود. يعني ما ينفعش. فمش كل حاجة نضحك عليها وكل حاجة نسقف لها، عشان فيما بعد اللي يزعلك مرة هيعيدها وهيكررها. فلازم تعرف ايه اللي ينفع معاك وايه لا. في برضو حاجة، يعني لازم نسمع اكتر ما نتكلم. لما نسمع اكتر ما نتكلم هنسمع اللي قدامنا حلو، هنفهم اللي قدامنا اسرع، هنعرف ايه نيتهم من كلامهم من تصرفاتهم. فمش لازم احنا اللي نقعد ندي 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 ونتكلم ونطلع كل اللي عندنا، وزي ما بنقول كده نحرق كل الكروت اللي عندنا زي ما بيقولوا. لا، لو خصوصا لو يعني مثلا انا في حياتي ناس كده، اشخاص بحبهم قوي، بفضل اتكلم معاهم ما بزهقش، وتلاقيني اصلا مش بسمعهم، وتلاقيني اللي عماله احكي واتكلم وفضفض، بس دول عشان عارفاهم. خصوصا بقى انا هنا بتكلم على الناس اللي اول مره تقعدوا معاهم وتعرفوا. برضو في حاجه، ما تصدقش كل الكلام، ما تصدقش كل اللي يتقال. في ناس كلامهم حلو بس افعالهم عكس كده خالص. يعني الافعال حاجة والكلام حاجة تانية. في تخليك مثلا الكلام ده يخليك طاير فوق خالص كده، والافعال يجيبوك من فوق كده على الارض على طول. فمش اي حاجة تتقالك تصدقها. ما تجريش ورا ارضاء الناس، دي قاعدة كده لازم تكون قدام عينك. مش ما ينفعش ان انت ترضي الكل، لان ده هيهلك نفسك جدا وهيهلككم شخصيا. مش كل الناس لازم تتراضى. مش معنى كده ان احنا نأذي حد، لا، لان ارضاء الناس بيتعب جدا في الاخر. فيعني ارضي نفسك الاول، وبعد كده ايه تحاول ترضي اللي حواليك. ودايما اهم حاجة برضو تختار اللي شبهك. يعني اللي شبهك في اختياراتك في تفكيرك، عشان مثلا محدش فيما بعد يتعالى عليك في ذوقك. يعني مثلا لو جيتي في مرة اخترتي سجادة مثلا ولا طرحة ولا عباية، وجيتي تاخدي رأي حد مش شكلك فيها، هتحسي ان انت اتأذيت. ليه بقى؟ لما مش هيكون عاجبه، مش عشان انت وحشة، عشان انت ذوق، واللي قدامنا ده ذوق تاني خالص. فدايما نحاول نختار اللي شبهنا اكتر. ماشي. آه يعني انا بقدم القواعد دي او بحكي عن القواعد دي علشان يعني ناخد بالنا. في ناس كتير بترجع تندم جدا جدا على التعامل اللي قدمته. ماشي. فعشان ما نندمش بعدين، لان طبعا احنا مش هنفضل عايشين لوحدنا وقافلين طول الوقت على نفسنا. لا، احنا هنخرج برا وهنتعامل مع بعض. ومش لازم برضو ان احنا نكتر معارف. المهم نختار الصح، نختار الناس اللي شبهنا في التفكير في الاخلاق في طريقتهم في ذوقهم. هم دول اللي هنرتاح معاهم بجد، لكن العكس هيفضل فيه شد وتعب طول الوقت. فدايما نحاول نختار الأقرب لينا في كل حاجة زي ما احنا قلنا. ماشي.
وزي ما قلت ان في ناس كلامهم يعني مش زي خالص تصرفاتهم. كلامهم حلو جدا، ممكن يقولك كلام كده يحسسك ان انت في وراك ظهر وسند وحاجات كتير. بس في الاخر مفيش اي حاجة. يعني اللي بيحبك بجد بيبان في افعاله مش في كلامه. فمهما اتقالك كلام كده وسط قاعدة عادي، خد منه وفرفش كده واضحك وهزر بس عدي، ما تاخدش، ما تفكرش فيه طول الليل. ما تتعشمش في الناس. ودي انا على المستوى الشخصي بقى، دي القاعدة اللي قدام عيني. اوقات نفسي اعمل بيها، واوقات يعني مش هقول من كتر طيبة الزيادة، بس اوقات بجد يعني بتعشم، اللي هو انا بقى اللي قدامي ده انا بحبه قوي، فمهما يعني مثلا بتعشم ان هو يقف جنبي، يعني بتعشم ان انا مثلا لو جيت عليه او كده وقت عصبيه وقت ضيقه ان هو يستحملني. باجي فجاه اتفاجئ اللي هو يا لهوي، يعني عشان الاقيه مثلا عملت ردة فعل فضايقت اللي قدامي، بس انا مش في بالي ان هو ممكن يزعل مني، واقول بقى لا لا لا، هو اكيد متفهم دلوقتي ان انا كنت متضايقه او كنت تعبانه او كنت متعصبه او كده، واقعد بقى متعشمه ان هو هيخلق لي 100 مبرر، في الاخر البس في حيط على طول. على طول. ان انا الشخص اللي قدامي ده طلع اصلا شايل ومعبي ومن جواه مش صفيلي. فبجد نفسي ابطل اتعشم في الناس، يعني القاعدة دي الوحيدة اللي انا بقولها، ونفسي انا عن نفسي اطبقها، انا عارفاها وكده بس مش قادرة اطبقها، دايما بتعشم في اللي قدامي. بس ده غلط، ان انا مش عارفة قيمتي او عارفة غلاوتي في عين اللي قدامي، انا مش قادرة احدد ده. فعشان كده بقى في دايرة مقفولة خالص بقى اخترتها كده، ألا وهي ان انا خلاص بقى، يعني بقى اصحابي محدودين جدا، يعني مكتفية باشخاص معينة كده، بحكي لهم بقى ايه، مش اسراري بس ممكن تفاصيل بسيطة في يومي. تمام. انما الاسرار يعني ما عدتش لاقي حد ان انا مش لاقية طبعا، في بس الراحة، مش لاقي حد ان أنا ارتاح معاه في الكلام. ان انا إن التكلفة، انا حاسة ان انا في تكلفة كده وانا بتكلم. مش بحب كده خالص، مش بحب ان انا اكون قاعدة مع اللي قدامي لازم ازوق في كلامي او ازوق في طريقة كلامي في لهجتي. يعني فمش لاقي حد شبهي، فعشان كده في قاعدة اللي هو دايما اختار الحد شبهك. طبعا الا من رحم ربي، في استثناءات كده في حياتنا، مثلا مامتي واختي، وطبعا برضو موجودة حاليا معايا في بيتي سلفتي. في اشخاص كده برضو بستثنيهم، انا مش بتكلم عن كل، انا بخرج بقى بره الدايره دي، اللي هم الاصدقاء الصحاب المعارف الاقارب. مفيش حد. مش ان انا يعني لا، انا لو دورت وعاشرت طبعا اكيد هلاقي، بس مفيش طاقه. مفيش طاقه ان احنا نعمل كده، خلاص احنا خصوصا بعد الجواز كل واحده فينا بتبقى مقفول عليها في قلب البيت بتاعها، هي وجوزها واولادها لو موجود اولاد، وبقينا اللي هو حياتنا محدودة. يعني حتى لو لنا حتى اصدقاء قريبين وكده هنتقابل مثلا او هنتكلم مكالمة موبايل او كده، الوقت نفسه ما عادش هيسمح لينا ان احنا نتكلم ونفضفض. فممكن نعمل حاجة بسيطة بقى، مثلا لما نكون حاسين ان احنا مخنوقين قوي، انا بقعد اوقات كده بيني وبين نفسي، اقعد افضفض لنفسي. ممكن اروح وانا رايحه انام اقعد اقول بقى ايه، مش بقعد بقى الوم نفسي، يعني مش مثلا بقعد اقول ايه، لا انا كان لازم اعمل كذا في الموقف الفلاني، لا انا كان لازم ارد واقول كذا، لا لا مش بعمل كده. عتاب النفس ده او جلد الذات زي ما بيقولوا ده، لا ما تعملوهوش. انسي اللي عدى عدى، اللي راح راح، اللي فات فات، احنا في جديد. في موقف انت كان لازم تتصرفي فيه، ما تقعديش تقولي انا كان لازم اعمل كده، كلمة كان دي تتلغي خالص. بالمقابل بقى الموقف ده لو اتكرر تاني انا مفروض هعمل كده، هعمل دي عايدة على المستقبل، عايدة على اللي لسه هيجي. انما لا كان مفروض اعمل او كان او لا لا لا، الفعل الماضي ده نشيله من حياتنا خالص، عشان نرتاح، عشان نعيش نفسيتنا مرتاحة. وما ينفعش برضو، مش ان انا اقول لكم ان انا بخوفكم من الناس او من التعامل، لا في اوقات كده بيجي على الواحد فيه ان احنا لا احنا لازم نتكلم ولازم نفضفض. ف... في اوقات اتكلموا، فضفضوا. او ممكن حتى مثلا يعني الحاجة اللي تعبكم قوي او زعلانين منها قوي، ما تقولوهاش بشكل مباشر، يعني احكوا حاجات حوالين الموضوع، ما تحكوش التفاصيل، يعني ايه حاجات من بره بره كده زي ما بنقول.
وفي النهاية بجد أتمنى الفيديو يكون عجبكم وأتمنى كلامي برضو أو آرائي تكون عجبتكم. لو عجبكم برضو الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك على الفيديو ودعوة حلوة لنا كده بالاستمرارية، وشكرا.